بمناسبة العيد الأضحى المبارك. جينا عند خونا هنا حبوب. يحفظك ان شاء الله. هذه هي العوايد، كل عام عيد الأضحى هكا نشروا الفاخر، نشروا السفافيت نتاع الشوا، نشروا الحطب. هذه عادة متوارثه. هذه عادة متوارثه عند الجزائريين. وشغل العيد ما يفوتش بلا شوا. ما يفوتش بلا شوا، حاجة باينة هذه. الشوا هو الصح. هو الصح في هذا. واش تتمنى للجزائريين؟ نقدموا تحياتنا ونتمناو الشعب الجزائري والامه الاسلامية كاع، نتمناو لهم عيد مبارك ان شاء الله، ونتمناو لاخواننا في غزة وفلسطين ان شاء الله ثاني هما ان شاء الله يعيدوا بالصحة ثاني هما ان شاء الله.